ثلاثة اكلات. لحظة، يدينا لهنا، يدينا لهنا. ثلاثة اكلات يبداو بحرف K. يا صبحي. نسكم الاكلات، علاش عملت؟ شكون؟ ما نعرفش، ابدا انت كان عندك بحرف ال K. كفتاجي، كسكسي، كاباما. شنو هي كاباما يا موجودة. يا دي خو اوباما يا والله كاباما. وين الكاباما؟ والله يا بنات، يا حراير. شنو هي حراير؟ يا حريات. يحرحر ولا ولا كاباما. شنو هي كاباما؟ والله موجودة. رياضة الكاباما نحن. لا لا، كاباما ولا موجودة كاباما. وين يبيعوا فيها؟ في الدار تتعمل ديري كيما الأورتا. شنو هي الأورتا هي؟ تعرفش أورتا؟ سحار من لا. اكتب لي كاباما، اكتب لي ها وعد. كاباما، كاباما راح Tunisie، هايكا كاباما Tunisie، يلبس صاحبي ها. والله معلم، برافو. ايش بيك صاحبي؟ برافو، انا merci، zéro هاي، انا zéro، انا zéro. باهية باهية bien، انا zéro ليك، برافو. Clap for her. Clap for her. باهي ها. ثلاثة أكلات يبداو بحرف ال C. هذا هذا قبل عاد وبالسياسة أنا ياك لابس ترزيني في الشبعي الكل يولي واحد سبع ساقيه. ايه امشي امشي، مش تخمم. حرف شنيا؟ C. C. لحظة عاد، لحظة. على 10. سلطة مشوية وسلطة خضراء وسلطة betterave. حلاوة حلاوة حلاوة، salade César. اه يمشي انت. شنو؟ انا يعني تخمم مش طول اي سؤال. تبع الماكلة ولا هكاك؟ الماكلة بحكم لبس طابلية وكان بحذنا الاستاذ. باهي، ثلاثة حاجات يبداو بحرف الباء. يا صاحبي عاد هذيا ما تفضل. اه ليه نزلت بالغار؟ ثلاثة أكلات يبداو بحرف الباء، تفضل، واحد. اثنين. برقوقش. فمات. والله في المغرب. فمات. والله في المغرب برقوقش والله. ولا وش عليه برقوقش، برغل وبرود. ينزل على الواحد. نزلت نزلت. كي نكمل ننزل. برقوقش وكلته في المغرب. تحية لأهلنا في المغرب. يعقوبي ايش بلاش شدنا arbitre، عجبتني اللعبة. ماذا بيك تجيب بس. بلاش قاركم في ال concept اللي شي على خدرس يا ولا هوي كرس كيف قومني. جيب الشيشة. جيب الشيشة. يصير جيب شيشة وكرسي. ما فهمتش بخلقه. ثلاث حاجات تعمل دوما تقوم الصباح. نغسل النية، نتفقد المساجات نتاعي ون تحيي العالم. لا نفرغ المازوت بولة الصباح معروف. صحيح، يرحم والديك. جيب كرسي. جيب كرسي، جيب كرسي. انت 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 المقدم. نحي الفيستا. او جيب تحسوا عمنا على يعقوبي. مرحبا بك، تصفيق على تصفيق على يعقوبي الولاد. رد بالك على بن حميده بالله. بن حميده رد بالك. Capitaine. وش بك حطوا هكا؟ ما باش يدخل، لازم بالمقلوب ومن بعد ايه يستوي. Sportif، تعرف ايش يترينا هذا؟ يوزي كان بيدور. والله يترينا يترينا. ما يدورش الكرسي. يدور يدور دور. شنو يا هيك ماما. ال quad؟ يطلعوا دوروا في الهواء وهبطوا. طيب عاد يا راك راك بكمات راك. Ingénieur. هو الباب معطل. عايش فيه. اي. لاباس بالله، قد بابا ما يصير له شيء. انت ضاقت بك الدنيا حاط اي ها محليك يعقوب. قول لي. نحن زوز متبارين قدام بعضنا ترى جبده. لحظة لحظة لحظة. ثلاث حاجات كلايفهم تشيخ انت. Live. ماذا بينا يدينا تحت الطاولة. باهي صحيح طيب. مش هيك. يعقوب. تعمل لي هيك. يعقوب باش لعبنا لعبة هذه، تختار لنا trois thèmes، trois thèmes، par exemple طبخ، كورة، و شنو نعملوا حاجة. طبخ، كورة. عواصم. لا، لا، لا. généralité. اي généralité، اي حاجه، كيما ثلاث حاجات تعملهم تفيق الصباح. حاجة تعملها قبل ما ترقد. صحيح، ولا 10 حاجات، خمس حاجات تعملها قبل ما ترقد. لا، نعمل حاجة برك قبل ما نرقد. حاجة طويلة ولا قصير؟ متوسط، نتشل بعد. هيا. نعم، تطلع عليك. شبيك؟ قصدي معناها شنو هي؟ تفرج في فيلم يخوف و وتتشل بعد. هكا. تفرج فيلم يخوف قبل ما ترقد، تتشل وترقد. صحيح. يخوف برشا هو. انت والصابة، ساعات بلا باهية. انت والسيناريو. صحيح، ساعات تجيك بلا باهية ورا بعضها، ساعات تجيك حاجة كتكرر. يعقوب ياي. تتغشش. قلت لكم على ال thème قبل ولا؟ لا لا، تونس. يديك تحت الطاولة. تحت. ثلاثة حاجات تعملهم في ال parc. parc شنو هي؟ l'Espérance ولا؟ parc حديقة، parc كبير. pique-nique، footing، عشاء، فطور، معناتها تجيب تحط كالمنديل وكذا ونكحلوا على العباد اللي تجي. ياخذ نقطة؟ باك تاخذ. merci beaucoup. même si الحاجة الأخرانية ما ننصحوش بها. بالطبيعة ما ننصحوش بها حتى شيء. ايه، ما لازم ينزل على ال buzzer. بعد ما تكملوا يا بعد ما حبيبي. تكمل. انا zéro. هبط هبط يديك، هبط هبط، صحيح. ثلاثة حاجات تستعمل فيهم الكمون. سهلة. امشي. الفول المدمس، اللبلابي، ولا هذاك وفاح المروب. برافو. كمونية. شكمو شنو هي؟ يا الكموني من اي يا تفضل. نقطة. يديك عاد. نقطة. واحد على 10. على 10. خمسة حاجات تعملهم قبل ما تمشي تكور. امشي. حضر ساكي. نعمل عركة في الدار على الحق تكويرة وننسى من شفتي. خمسة قال، خسر. خسر. نقطة شنو؟ تمشي. خمسة حاجات. خمسة. إليه عارف في لا، بالي. ماكش- إليه. ايه، ما غير عيار تربية هناك. ما ثلاثة هي اللعبة. هي يبدل هو هو يحكم. قال لي 10. تصرف، هو عنده ال marge خمسة حاجات. ولا ليه ولا. الله غالب، انت تسرعت، لازمك هنا الفطنة واليقظة. القانون لا يحمي. مغفلين تعرف. باهي، لحظة لحظة. قضية عندك. أربعة، ابعد ابعد. بصبعك لازم. لا هاي. يمشي زوز، ثلاثة، أربعة، أنا أكثر. هاي يجينا هون، ياي هاي يخش قاعد كيف سكت خير، كنت قاعد. كما أنا أحمق. المغفلين هاي. live جديد باللغة العربية، أنا غبية. هاي تفضل. خمسة حاجات تعملهم في المطار. ترمت عمتك علي يا سامي، اعطيه صفرة. ال point direct. عليه ليه ليه عاد تاكليني يعطي بيدي. ليه عاد ولا ليه وتاكليني في السبابة راه. ليه عاد مش بالعاني والله. أنا باش ليه نبدلوا عاد؟ المعلومات. لا، خلينا نجاوب ميسي. خمسة حاجات عندي تعملهم في المطار. خمس حاجات نعمل في المطار. ناخذ timbre سفر، نصرف الفلوس، نعمل ال check-in، نمشي لل salle d'embarquement، تعدى على الديوان. زيزتك. bonne chance. ايه لا ما نزلش عاد، ليه عاد؟ يا اخي ننزلوا من الاول، ننزلوا من تذكر فيه. ننزلوا من الاول، لازم من الاول من يعني الاخر. صعب باش تاخذ به الكلمة من بعد زي. 2-1، لا، 3-1، لا ما خسر بنقطة. تحب نبدلوا les thèmes ولا نقعدوا فيهم ولا عاد؟ ادخل لنا في الكورة كان تحب. في الطاوة قلت لنا كمون. في التاوة. خمسة جوارات من السويد. ليون بيرغ، ابراهيموفيتش، كولوزوفسكي، أربعة، لارسون، ستة، سبعة، كلاستروم. برافو برافو، عجبني. merci merci merci. نسيت برشا ما ايزاك نسيتو. لا لا، ما يعجبني. لارسن انا. لارسون الاصلع. شو اسمه؟ لارسون نعرف عليه. عائلة شو اسمه. كبيرة أنا. لا. فكرت في الفيفا. صحيح. لارسون اصلع ويلعب demi امور. 10 جوارات تنس يلعبوا باليمين. 10 جولات شنو؟ تنس يلعبوا باليمين. 10 جولات تنس يلعبوا جبراني ما باليمين. نزلتش. عليه تعرفهمش. ما نعرفهمش. بلي ديل بوترو، تسونغا، فيديرير، سودرلينغ، جوكوفيتش، مونفيس. لا يزرب عاد، يقول له يحسب في قلبه، ليه عاد؟ شنو على الوقت وفيه. هو يحسب. تو انا نسمي. زيدوا ثلاثة ثلاثة. طب ليه سامحني، انا نسمي هو واحد اثنين ثلاثة، شنو هي؟ ليش arbitre نمشي نقعد. باهي، وصلنا مونفيس، هذوما ستة، فافرينكا، دافيد فيرير، دوغاز وملك الجزيرة. خسرت كاو نجيبهم هنا. هزني النوم بطاقة. ليه ما عادش تحسب ساعة. 10 جوارات. باهي برج ولا قد لحظة، يعني. باهي لحظة لحظة. هزني فيقني تو. وشي في 10 ثواني 10 جوارات اشكاناني انا. ما coach سامح. سامح. انت coach. احسب، انت احسب. ما كنتش. انت احسب واعمل هكا، خاطر هو كي يحكي ولا التوقيت قداش تحبوه؟ 10. كان 10 برشا، 15 نبعدوا ثانية. على 10. خمسة، خلينا في 5 10 ثواني. باهي. 4 2، يديك اللوت على اليسار. اعطيونا خمسة جوارات من l'équipe نتاع مصر اللي هزت Coupe d'Afrique 2008. حضري، ابو تريكه، زيدان. وفاء. 10. ثواني. لا، يعطيه 10 ثواني. قلت له كمل. خمسة جوارات، 5 ثواني. لا. الحكم مش فاهم اللعبة يا الولاد. لا لا، توسعوا. normalement حافظهم. لا، لا. يا دي مصراوي تشوف فاهم الجيزة، قاعد ماشي في اموري. شو؟ شنو 5 ثواني في خمسة؟ حضري. حضري وزيدان وابو تريكه ووائل جمعه وعماد متعب. انا عندي خذ نقطة. تحبوا 10 ثواني؟ عادي، عادي، شو 10 تسمي 10 جوارات فيهم. ليه؟ لا، صعيبة. لا، صعيب. خمسة حاجات 10 ثواني، ثلاثة حاجات 7 ثواني. يمشي يعقوب يا ingénieur، راك في باريس خو. برا. باهي. C'est ma avant-bras. صحيح. لا لا، ما توريهم ليش. خمسة عواصم في اسيا. سميهم، ابعدني، سمي حتى 10 عواصم. يمشي. ليش عملت لك؟ ولا يمعوض. ونفس الصباع، والله والله نفس حمار، اغسل له، اغسل حمار. يا عاد. برا ويا الرياض، دوحة، الإمارات، دبي، أبو ظبي، طهران و لاهور، طوكيو. 3-3 توا. 4-3، 4-2، كنا 4-3. يضيع فيها الحكم. 4-3، ليه هذا فيق الراجل. 4-4 شباب. يزي عاد دزوا معاك، تدخلوا 4-3. تحبوا thème معين ولا نكملوا؟ 4-4 ولا 4-3، 4-4، باهي، 4-4 هاي. عليك بتقوى الله اللي تكتب في 4 commentaire. 3، واحدين يكتبوا 4-3، 4-4، 4-4، فهم شكون كتب 4-3؟ اكتب عزيز بيرو. 4-4 أخوي، تحب 4-4؟ 4-4، أعطيني حقي ما تبغى. 4-4، 4. 4-4. خيطني. برا. خمسة أكلات سريعة تونسية. شنو سريعة؟ اش معناتها سريعة؟ أنا باش نعلمك شيء. هو بالعادة يسأل فيك باش يخمم. كاسكروت تن، كاسكروت كافتيجي، كاسكروت لبلابي، صحن تونسي وصحن كافتيجي. ايه سريعة. خويا نبينا وصلينا عليه. صلى الله عليه وسلم. 5-4، عطيت ChatGPT. تليفونك. لا لا، يحط 10 ثواني كي يسأل سؤال ينزل على 10 ثواني، علاش يبقى يدقز معاك في ال rythme وهو ويشتح معناتها لك؟ انت تتمثيلي ويشتح لي ويزيد لي في الوقت معناها. نقصوا الوقت. لا عاد لا، normalement نقصوا له زوز، اما انت تعرف اش تعمل السيد الحكم. امشي امشي جديت عاش خويا يعقوب. عينيا ليك. يرحم والديك. مشينا قمرت مع بعض. نقص لي نقطة وهي تجبد. عمنا في قمرت راه مع بعض. عينيا. لا يا سا. ايه 10 ثواني صحيح. 5-4 علي هاي. تحبوا تيمات معينين ولا إيه، نكملوا؟ باكي. اللي يجي في مخك حتى بوزيسيونات. صحيح. كورجي لحظة. يديك اللوطة، ما تبداش تسرق بالجباد ها. هذه ليه مش سيدي الحكم جبدة برك انا عينيا كهو. ليك. عطي يا عم الراس. اما البسكو يعطي ملون، في الاخر يولي كرذونة تحسه. ايه صحيح يولي عف. حاضرين؟ خمسة من عجائب الدنيا السبعة. سور الصين العظيم، Tour Eiffel، الاهرامات مصر، بيج بان، قاعد تحسب قضية عندي وقت. يعني من تونس. في عليك. غلط غلط. تونس البيج بان. 5-5 ليا هاي. شارع خير الدين. تي Tour Eiffel ساعة مش من عجائب الدنيا السبعة بقى. عليه. هذه غلط شبيك. مش عجوبة. مش عجوبة، سلام انا Tour Eiffel عادي. يا مسور الصين عجوب. اي عجوبة، تنجم تقول حاجة حاجة. نسمي لك البيج بان. اهرامات مصر بيج عجوبة. بان. الاهرامات، عندك الاهرامات وسور الصين العظيم. وماشي يخمم والبيج بين. وشوف انا برج خليفة وش استاد رادس. سامحني لا. تفضل. راهو فما اهرامات الدنيا السبع القديمة وفما الجديد راه. انت ما سميتش. لكن مش مشكل. لا مش مشكل، مش مشكل. 5 5 5 كل وقت. 5 هذه اخكرتها. لا فما في العراق جنين. بابل وفما الاخرين اهرامات مكسيك. ايه هاك تعرف علي ما جاوب. كيما يعطيني تك تك وتزرع. 5 5. 5 روائيين عرب. روائيين عرب، معلش 5 معلقين عرب. 5 روائيين يا اخي خارج من كتاب قراءة. روائيين فيهم الادباء والشعراء. مثلا فيكتور هيغو فرنساوي يعطيني العرب. تفضل عليك. طه حسين، ابن خلدون، ابو القاسم الشابي، صغير اولاد احمد. شنو صغير اولاد؟ وميخائيل نعيم. فوت وصغير ولاد احمد هذا يلعب في تتاوين كيما ولاد الشاعر احمد صغير اولاد احمد. ايش قال؟ اعطينا بيت. ننفعوا العباد. اش قالوا صغير اولاد احمد؟ على تونس اش قال؟ على تونس اش قال؟ ايه تعرفها انت. ابدالي ترى. يحب البلاد كما لا يحب البلاد احد، صباحا مساء ويوم الاحد. وفوت الوقت. ايه هاك 10 سنين. ميخائيل نعيمة سميتها بالعربي. ليه عادي يعني انصفونا. هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا c'est quoi ça؟ انصفونا انصفونا. اعطي حق الناس للناس. انصفونا. اعطي حق الناس للناس. قداش هذيك؟ 10 40. يوف 40 جزء من الثانية. اختك كل شيء. هذه ميخائيل نعيمة قلتها وبعد جات ال40. انت مازلت في 100 وهي جات 10. نعيمة جات في 40. نقطة لي أنا 6-5 كيك سيد الحكم. نرجع 6-5 ليا. لوطة 10 جوارات hand توانسة. تفضل سيدي. قدم الثانية. عندك مشي، عندك 15 ثانية. حازم باشا، وسام حمام، مجنم، تاج، الزاهي. شبيه ما عرفتش قديم الثاني والله يظلم. ليه وحصلني يحطني في ثواني خويا انا نسمي للاخر. الزاهي باسيون مالا باهي سليم الزاهي. الزين هذاك مش الزين. اصيل النملي. صحيح. صفر. يا اخي جولة اسبيرونس سميهم بوغانمي والعبدلي. 7-5. انا 7-5. والله كنا 6-5. ليه كنا نيول 5-5 بعد 6-5 اغلط. زين ذكرني تعرف شكون؟ ذكرني باش كريم الغربي يمثل الزاهي. شنو هي؟ عشان نذكروا باسيون في شوف لي حل. الباهي الزاهي ولا باهي. باهي عندكم تبات معينة ديما نسالكم هكا ولا ديما نوع. اعطينا الوقت عايش خويا يا حبيبي خليتني dans le ciel هكاك. في 10 15 في 5 10 وفي 3 7 3 ايه و 3 7 في 3 7. كي يقول لك اعطيني 3 حاجات عندك 8 ثواني. كي يقول لك 7 ثواني. كي يقول لك اعطيني 5 حاجات عندك 10. اعطيني وقت standard على الصعيد. ما نجموش وقت standard خاطر نجم ينوع. نقعد ديما في الخمسة. ليه؟ 5 ثانيين 5 جولات. كي تعطي نوع عندنا 5 و7. تو نقول الثواني. كي تعطي قول الثواني سهل. 5 لاعبين كرة قدم نسائية. تفضل. يلعب فيه هانسن بونماتي هام جيمس وبرجر. برجر الاستاذ. شيء برجر. والله هاجر. انا برجر. هاجر برجر واحدة. انا هاجر برجر. انا نوريك في اللعبة. انت والله نوريك هاجر برجر. برجر اللي خلت معايا في السيتيام هذا نعرفها طردت. كارتا 87. كارتا يعرفها يا اخو بعدين تعرفها. والله يعرفهم خليك يلعب فيفا حاير فيها. برجولية مع شنيا كيفاه؟ منين نعرف انا 5 نساء تونس، 5 نساء يلعبوا كورة. شنو ما لعبتش معايا فيفا زيزو، زيزو، تعرفش هانسن، ما كنتش شيني هانسن كهو قوتها وبوتياس. السؤال الجاي 10 اجابات فيه 15 ثانية. واضح. 8 5 10. Compagnie aérienne. تفضل سيدي. الاتحاد، قطرية، نوفالير، ترانسافيا، تونيسير، تونيسير، الاماراتية، ابو ظبي، سنغافورة ايرلاين، و اسمها الاخرى دلتا، والاتحاد اليونايتد تاع الامريكا. 15. تفضل 15. بعدين عاود. شكون عاود؟ ابو ظبي فماش ساعة، فماش. الاتحاد سميت. اي عاود سميت. عاود سميتها. غلط. اما قريب قريب. ابو ظبي ما فيهاش شيء، قناة هذين عرفت، ابو ظبي سبور 1 وابو ظبي سبور 2. والله مشيت بالبيع. امورك، وعجبني سميت بعض شركات الطيران الشقيقة قريبه لقلبي. تفضل. باهي. 7-6. في domaine الحاجات هذوم، 5 حاجات الاجابة هذه 10 ثواني. 5 مهن في المطار. انا قبل. عندك. باهي. الحاكم اللي يعرضك من الاول فكاسك المطار، l'hôtesse، العبد يبدا sur place لوطا في الطيارة، واللي يستناوك يعملوا لك check-in، وديوان. 8-6. نتيجة متقطعة. هذا domaine حبيتها كان فهمتني. وتحية لخونا مراد بوربيع واحلى عصام بن خلدون. 8-6 على 10. 5 إجابات هذايا في 10 ثواني. هذايا ساهل شوي. 5 شعب في ال lycée. تفضل. Éco، info، sciences، maths، technique. وين 5 شعب وين؟ في ال lycée. تو هذا السؤال سيد lycée خليه الحكم. يخلط. 8-7. شو معناها سيد الحكم بالاخ انا نقرا ما عجبوش راهو السؤال. لا، مش ما ويتحجج. فهمتوش. بالنسبة ليه الفيفا نتاعك. ما يسالش ما يسالش، خلي نحليه على الفرجة وشو. ما خليش في وجهي عايش خويا. تحب تعمل تركيحة؟ لا لا، شايش انت كاني شايشت انا سيد الحكم. يزب لا ستوي صحيح. باهي. 8-7 عليه. هبط هبط يدي. 10 إجابات. اوي اوي. 15 ثانية. 10 معلقين عرب. فيهم بيضة ما فماش 10. 10. تعرف 10 انت سميهم انت بالله. سمينا سميهم 10. انت 10. يعني مش في 15 ثانية أنا الحكم. نبدأ. هبط. أما باهي. عندك يوسف سيف، حفيظ دراجي، شوالي، رؤوف خليف، علي سعيد الكعبي، البلوشي، محمد بركات، والله سمي لي واحد تاع مزيان. تونس. علي محمد علي. مزيان، قلت لك انا ما مزيان، مزيان. علي محمد علي زوز قال. ورضا العودي. رضا العودي هذا رضا العودي تونسي. عنده قانون باهي. رضا العودي ولبيب الصغير. هاي وهيكل. ايوه هيكل صغير ولبيب صغير هو هذاك. باهي يعطيه الصحة. مانيش مش 15 ثانية صعيبة. هي صحيح، انتم عاد جوارات مستانسين تربحوا في النقاط. صحيح صحيح. عجبني par contre السؤال، عجبني متنوع الحقيقة. نجيب حطاب، نجيب الخطاب مش الحطاب. حطاب تاع ال passage. باهي. 10 إجابات 15 ثانية. 10 حيوانات أليفة تنجم تربي معك في الدار. تفضل. فلوس، دجاجة، سردوك، قطوس وكلب، أرنب، هامستر، عصفور، حمامة، ببغاء. صحيح. حمامة تربى في الدار أليفة. حمامة تتربى في الدار. عندك وهاي قاعدة للناس. بالطبيعة، من غير عندك حتى اليمامة تتربى. ما صحيح. لازمكش تحط الحمام واليمام مع بعضهم. إيه. تصير عرك. بيناتهم توير. صار ولا معروف. برافو والله عجبت. 8-8. شدت. باهي. هذايا ساهل هاكا 5 إجابات فهمتني 10 ثواني. مستعدين؟ 5 حاجات يتلبسوا في الشتاء. Bonnet. شكون؟ عندي يزي عم تقص عليه. Bonnet، كبوت، فيستا، سروال وغواندويت. هذا السؤال. ساهل، ما تحب نصعب لكم. هذا السؤال. اي قلت ال bonnet الغواندويت فما نسيت الكشكول زاد يذكروا بالخير. مرضني برشا مرات الكشكول. لا لا ترى اللي عطيته لطارق بك. هاي هذه الاجابات ما في 9-8 توا نربحك بشي. هذا اسمعني باش نعملوه 15 ثانية وسميو فيه الاجابات ال max نتاعك. اول كشكول. يا حميده مين؟ الو تب تب تب. داري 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 يورو. داري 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 فوكا. داري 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 يورو. داري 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 بوكا. داري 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 يو. هكا هو، شكرا. باهي، حاضرين؟ حاضرين. سبعة اجابات. سبعة في قدام الثاني. 15 ثانية. باهية منك. حاضرين؟ حاضرين. سميوا لنا ها. سبع قارات. يا انا نزلت اخبار. هاي لحظة، خلينا بلي ما تضيعليش وقت، قول لي باش نبدا ال chrono. انت عندك واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. اسيا، افريقيا، اوروبا، امريكتين، استراليا والارتنتيكاي. منطقة بس هي. القارة الارتنتيكاي، الارتنتين. لا عاد. لا. سميت عاد. ليش؟ عبارة قلت لي افريقيا، قلت لك ريفيقيا. ليه؟ قارة ريفيقيا ولا قارة بوروبا؟ اش هزك الغادي؟ انت عندك برشا شوية. قارة انتاركتيكا، الانتاركتيكا هكا. فاش غاضتك اقيانوسيا مثلا؟ فيها القاولية. فاش ظلمت؟ ماشي تلوج على انت اعطيتك القارة الانتاركتيكية صحيح. اعطيني نقطة. ارتنتيكية. هاي. انت قلت ارتنتيكية. الانتاركتيكية. كي بعد قد يصالح فيها. يا ودي تو على تي. كون حازم مرة في حياتك، كون حازم. توا هكا. كون عندك على ان كلمة هكا تفصلها. هكا توا. توا هكا. شنو يعني كان سميت joueur غلط قبيلة راكم قلتوا لي. توا هكا. تسمى لارسون، هو كان بكري. لارسون سويدي. فما ثلاثة لارسون. لارسون سويدي اصلع، وصفته لك. وصفته لك اصلع وطويل. يعني وصفته لك مش لارسون. اعطيني حق. 9-9. حسبي الله ونعم الوكيل. ولا فما ربي ولا يا عم ربي، ولا حسبي الله ونعم الوكيل. ما عنديش معاك مش مشكل. يا انا ربيت اليوم باهي. مش مشكل. شكرا يعقوب. مش مشكل. شكرا على ما ناكلولوش شعب. مش مشكل، مش قتالو شعب. باهي، لا محمد رسول الله. 10 إجابات. 10 15 ثانية. 10 جمعيات في إيطاليا. عندك زيزو، انطلق. ميلان، الانتر، اليوفي، لازيو، روما، كريمونيزي، بيسكارا، بيزا، كيفو، فيرونا وفيرون. توا هكا نوع شوي سهل شوي صعيب. مش مشكلة. 10 بال point égal. ليه بال point égal 9-9؟ عاد شنو هو توا؟ ما بال point égal ما قمتش انا déjà، عرفت السير قعدت سيك. تدخل زوز كليب معقبين. فار، لحظة فار. يعقوبي برجولية صاحبي ما يلا غالب بشر. فار نطلب فار، نجم نطلب فار. هاي تفضل ساعة. شبيه؟ تفضل سي يعقوب. هاي وانت يحكم وحدك. وانت يحكم وحدك. بشوف احكم وحدك خويا. واللي تراه صالح واعمل، تحب تعاقبوا زوز مباريات. واللي تراه صالح واعمل، تحب تعاقب. هاي يا عم ربي اعطيني حق. انا مشكل. يديه وين؟ 10 جمعيات في ايطاليا. عندك زيزو، انطلق. اي انا شفت ريت وين؟ ليه فار؟ فما ليه عاد شنو يا اخي 2026؟ يا دي ما علمتنيش. يديك فوق الطاولة. ليه؟ تربية ترجع الفار حتى في الدنيا ترجع له. يا اخوي اعطيني حق. انا ما تحسبش النقطة حتى حد. خالفت القانون. يعني خالفت القانون. نقطة لي انا كيما اعطاك نقطة، اعطاك نقطة، كنا 9-8 اعطاك 9-9. يا غريبة خاطر انصفني خويا قدام ربي وعباد. مش حكاية نصفان. كي ما سامحتنيش، على نيوتي مقلوبة. مش حكاية نصفان، حكاية مبدأ. انتم زوز ما حلبتوا ليش؟ حلبت. يتعاود سؤال ويدين اللوطة. لا يتعاود سؤال ويدين اللوطة. انت غشيت. كاين واحد عنده الحق في الفار. يا دي امور نصفان هذي. لا نصفان، لا انصاف. يرحم والديك. مش نص. اعطيني نقطي قدام ربي وعباد. 10-9. شكرا لك. بال point écart ولا؟ بال point écart بالطبيعه، لا بالطبيعه. عرفتك. لا لا لا، ياخو حقه تاخو حقك. ما انا ما حش تعملش عليه مزية يا ولد، هكا. تعملش عليه، رد بالك تمشي في بالك عامل عليه مزية راه. تاخو ما كلمة. عندكش الحق في من الفار فضلك. عديتها وسكت. من فضلك. رد بالك. عندنا رد القانون، بالك. عندنا القانون. ضيع فيها هو. تسمع لا ما يسمع، انا نقول الحقيقه. هكا ما فماش نصفان، أنا- ما فماش نصفان. انا ارقى من هكا. يا bro يا bro، أنا يا bro. أرقى. تعدى السؤال وجاوبت. أنا ودخل في أرقى. السؤال الثاني انتم زوز ما فقتوش نعمل. انا ارقى ونتبع القانون، وهو القانون بجنبي. ماكش عامل عليا مزية، رد بالك ماشي تفضل. في بالك عامل عليا أعطيني مزية. السؤال مش تسمع فيه. ليه رد بالك يمشي في بالك عامل عليا ما مزية. نجاوبكش. فما نصفان. ما نجاوبكش. فما انا ربي. انا ارقى. نهار الاخر نتقابلوا. اعطيني حقي قدام ربي وعباد. شكرا لك. 10-9. نحترموا القانون، نحترموا ال arbitre. فما des fautes techniques، زوز fautes techniques تخسر. تو ارتكبت واحدة انت. ها؟ سبيت الحكم. هكا. 10 اجابات 15 ثانية، ثبتوا مليح فهمني قبل ما تنزل. تنجم لو كي الاخر جاب غلط تاخذ النقطة نتاعك. نعرف. 10 عواصم في افريقيا، تفضل زيزوي. تونس، القاهرة، الجزائر، الرباط، دكار، ابيجان، كاب تاون، قدام الزين برشا 10 عواصم. كاب تاون بالاخر كاب تاون. انا ريفو جيت شو نقول. بين انت تخدم صاحبي، إيه، برشا 10 ايش بيك تهورت؟ ما كنتش ننزل. وهكذا نعلن يعني هزيمة السيد عزيز بواب. هاي اقعد في بلاصتي يعني خليهم ما قدش يقعد. الجواب. بلا. هو ثقافته اقوى. تحبوا تعاودوا جولة أخرى؟ تعاودوا تحبوا؟ لسه انا ما عجبتنيش، اعطينا حاجة بتاع شباب هكا. قال لك ابيجان غلط. عاصمة كوت ديفوار ابيجان، شنو غلط؟ ما يعجبكش؟ ودكار، الكاميرون، انا الكاميرون قعدت واحد معاها نسيت شنو تمشي عاصمة. في ليبيا تمشي فهمتني. طرابلس. جيب عجينك. نجيب عجينة ما بدل الاسئلة. وانا بدل لكم ال arbitre. حبيت شو نقول الاسئلة. تحبوا تجيبوا منى يعطيكم أسئلة؟ لا لا حمودي. سالنا اعطيني 4 معسل في 3 ثواني. قدام مرة تغسل كاسكاس باش يخرج يبرق. امور نصفان هي. هاي برا اعطينا. هاي. تحبوا شنو هي التامية بالك شي ما عجبك؟ يا اخي كاب تاون غالطة. جوهانسبورغ. حبيت نبقطها خلي ما عادش وقت. وكيب تاون مش كاب تاون. ما على وزن كاب زبيب كاب انا نيجر. بين سعيد شو تدخل من غادي كاب راسنجلة باش يقول كاب تاون. سامحونا عاد الولاد. تعال الجلسة في جنوب افريقيا. 10 اجابات بيديكم يديكم. باهي انا zéro. لا نمشيو كان يجيب عجينو sinon تحب اسال. نحاولوا شوية حاجات شبابية. اسال مين تحب. 10 حاجات. حتى على البعصران. اسال حتى على المهم تحبوا نطلعوا في الثواني شوية؟ تحبوا؟ لا لا عصرنا. piège هذه piège. 10 اجابات السؤال هذا 15 ثانية. 10 ممثلين توانسة. تفضل. جوك هذا. احمد لنتوس، فتحي الهداوي، كمال تواتي، جعفر القاسمي، وسيم حريسي، غايث وردان باشا على قريب. ايه عاد ضحكني. نجيب القاضي، لطفي العبدلي، سفيان الشعري و إليه يبغى صفري انا نصيحتك اعطيني نصفاني يا خويا. غيث وردين باشا بينتو بيرمض عجبتني تاخذ نقطة. طحيني يوصل يا الولاد. والله قدرتك بها. والله غيث وردين باشا في رمضان هذا. والله كان بدي نعطيك زوز نقاط. سنيقرة. باهي يستغل في الحلوف. سيب شاي. انا zéro. 5 اجابات. علي صوتك شو سمعوك. 5 اجابات 10 ثواني. 5 مسلسلات رمضان الجاي. تفضل. Accident، Accident 2، غايث وردان باشا على قريب في رمضان، ومطيع. سيد فاضل بن عمار. سي فاضل بن عمار. عندك صاحبك راجل الخطيفه سوسن الجمني. هذه خيرتها. هذه اخرتها سامي الفهري. ما عادش تبع مسلسلات تونسية. قلت لي حاجة شبابية مش نجيب لك. يعطينا. ياك متابع. والله في بالي بيهم. خطيفه قال لك. مش فارش في حاجة واحدة. ليه؟ Accident. ويسمي لك المسلسل المخرج واللي كتب السيناريو بابا والبطل. سوسن الجمني تكتب وتخرج. تخرج وين؟ ماست سؤال. 1-1. حاجة شبابية. نقول لك انا احسن 5 بواتات في قمرت. باهي. احسن 5 شوتات. صحيح. حاضر. 5 نجوم من مواقع التواصل الاجتماعي. يحفل لنا الجو. يسال فينا على ودابات وعلى خطيفه. خطيفه صوت الجو. يحفل لنا الجو. حلو والله راجل كبير. بعد يعمل لك يبدل صوت. 5 اجابات في 10 ثواني. تقول جورج القرداحي. تفضل سامح. 5 بلايص نجم نعمل فيهم ال after في تونس. تفضل. 5 بلايص نعمل فيهم ال after. After مش after. بليونير، الزبرة، البلير، جوبي وباب حر. الكل يسهروا للاربعه. تحكي على سهرية ال after، نحكيو على الجولف، نحكيو يا bro. لحظة هاي خلينا نمشي لجوبي انا خلينا نلقاها محلولة تا ولا كيفاه. لا شوف 2026 اي هاي بالك كنا جوبي بحر بزيال البارح صارت غادي l'autre fois في ارجان في المنتجع. مش ال after باش تخرج تسهر. After work. After work. اثنين بشيء يعقوب تفضل. 2-1. 2-1. OK جاوبك السؤال. مش مشكلة. باب حر ماهوش لا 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 باب حر وباش يقول لي دوبليكس. انا راني انسان منظم وما عادش نسهر في تونس عن تو تقريبا 4 سنين. OK ما نسهرش. سهريه مع بعض. لا في الديار هذيك ما زلت نسهر. على ال extérieur نحن. على ال intérieur لا ذاك intérieur الله لا تقطعنا عاد. امين ربي يعفو. شريب امين يا اخي شيحان. انت شو يرحم والديك حكم به. وقال لك خادم القومي سيده. اقف للمعلم وارميه التبجيل. وفي ارمي التبجيل. لا اشرب انت، تشرب انت كاين شربتها. غيث ولدين باشا المدرسي. خذينا نقطة عليها. 2-1. 2-1 زيزو. 10 إجابات يا سهلة. 15 ثانية. 10 سيريات أمريكانية. عالمية. 15 ثانية كاسح. Passe ما عنديش. نجم تلعب فرصتك. نعرف Friends كهو. أنا نعرف Casa de Papel. مش أمريكي. ليه قلنا عالمية؟ عالمية أمريكانية كله. برا باهي سيدي. 5 إجابات 10 ثواني. 5 رياضات جماعية. تفضل سي. رجبي، كرة قدم، كرة اليد، ال volley وكرة السلة. 3-1. نجيب تليفون سوا. تحبوا تيمات؟ تريمات الكل. تيمات كبار، تيمات صغار. نوع. تيمات ابيض اللي تحب. سامحونا هذا الشيخ. ايش بك معك تاكسي؟ ايه حاسس مضيع جملة. ايه بيه نثقفوا العباد بيه. شنو قال؟ شيء ليه قالنا شنو تحبوا تيماتي قاعد يقرا في الشات. ما دام شفت التليفون خلينا نشوفها ماشي تمام. اي OK اعطيوه تيمات الحكم. شبيه لبيه. سامحونا. خذ راحتك. ليه الوالدة قبل كل شيء يودي. تعرف أمي ثم أمي. ثم أمك. صحيح. ثم أبوك. أباك. تعريب مهم في اللغة. طبعا فما فرق بين ال O وال A. أنا بعث لها vocal نجم. طبعا تحب copie؟ ليه ما نخبيو شيء. نحن أمور شفافية. عندك مع الشفافية. عندي ديما الشفافية. بص كلام زايد ليه الولاد. طيح طيح تومايا. يا امي هاني بحذا غايث المدينة الجديدة. تنهدت سامحني والله سامحني تنهدت. يودي شدوني بالكمشه. سامحني تنهدت، عندي ساعات قرجومتي ولا خويا سامح. يا امي هاني بحذا غايث في المدينة الجديدة. يا زيزو اعطيني ما شفتي. بليز يا قبعش خويا والله وجهي déjà مخبش مع الدار، يعني يعلم بيا ربك فين نروح نرقد في الليل باش ما يراونيش. هذا هو فاس ما شفتي. جربي يا قبعش. تعال نعاود كما في robe de chambre. جربي وانا نسكت. يا امي خلود. يا نينا يا نينا خلود. باني سكت ولا نسكت. ما خذ ال message ديما تقول يكذب هذا. لا نسكت لا نسكت. يا امي واني بحذا غيث في المدينة الجديدة و شوية اخر والراب. ايش بدك تصفخ؟ نعطي عندي تيك والله يعلم بيا ربي. هاي تفضل سامحونا. صايب بعثت ال vocal هكاك شي بحذا غيث. خلينا نسمعوا لا من ناحية الأصوات الجانبية. حلوة ترى. واني بحث يا امي واني بحذا غيث في المدينة الجديدة و شوية اخر والراو. دي بس نيك انا بحذا غيث في المدينة الجديدة. يعجبك شي وغيث بحذا غيث. غيث باش يعمل غيث. انا فاش نعمل. لا ربي يهديك. عنده ميكرو ينحي الاصوات او كان في بالك ما ينحيش الاصوات الجانبية. يدخل شيء لازم يا ما عادش بسكوي وليت نفه والله جبت من بكريك. عملت فيو. لا فسخ بلي بيكا ولا كا والله والله. امي اهلا هاني بحذا غيث في المدينة الجديدة تو شوية ونروح شوية ونجي. كان بعث لي بالتصوير خير. صحيح تدخل تدغدغ فيه واحدة شوي. امي اهلا هاني بحذا غيث في المدينة الجديدة تو شوية ونروح شوية ونجي. هني وصلت للراس. لسينا على كلام. يبعث الفوكالة هكا. يا امي شوية ونروح شوية ونجي. امي اهلا هاني بحذا غيث في المدينة الجديدة تو شوية ونروح شوية ونجي. نقصر ضربه. انا كان شوية ونجي. يزي خليه يرفع. طب ليه قولها يدغدغ فيا يعقوبي. ليه ايش بيك عخدي تقول شيف بوراق. تشاو سعيد نص الليل نكمل. شيفت نتاعكم. تشاو فاش تشاو. هاي مازالوا في الاسئلة. طيب نزيدوا على خمسة. على خمسة شوية ونجي برا. سؤال سهل. هاي خمسة إجابات. 3-1. 3-1 زيزو. يديك تحت. يا ودي يديك باش ياخذ موزار. 5 إجابات 10 ثواني. حاضر زيزو. حاضر المناط. سمي لنا 5 صور. تفضل. صور شنو هو؟ شنو 5 صور شنو؟ صور بالسين. صور قرآنية. ايه صور قرآنية. صور فما كان الصور القرآنية. خسرت. ليه عاد يزي؟ ليه عاد يزي؟ يعقوبي ولا في بالي ليه يعقوب فما ربي راه والله نقرا لك الصور الكل راني يعقوبي مازلت نحكي معاه تعرف ينجم نزلت على ليه عاد c'est que كي نزال c'est que le démarrage du chronomètre دزفة حسبت لك نقطة نتاع غيث وردين به هذا يا ربي. قد ايه score تا؟ 3-1 ليك. كانت تحسب لي ما نحسبلكش. ربي هذا. هذم يعني قبيلة الطرح اللي فات ما فماش ناس fans. هذا صور ما فماش ناس قرآنية. fans. هذم صور قرآنية. باهي قولهم شكون باش يمثل رمضان السنة. شكون؟ انا ولا هاي برا. شنو قررت؟ حسبت لك فاست غيث بقيت هزيت رجلة معاك راه. برا. سامحوني. 4-1. نعم الله عليك برجر راك تاكل في دين امه بكري كبيف ويا تشيك. 3-2. حسبت النقطة انت déjà. حليف قلبه ايش نبوس ولا سامح 4-6 سامحني. وزوز شماتة زوز شماتة. ربي يهنيك سامح نبوسك من راسك. ربي يخليك. 3-2. قلبه كبير. خمسة إجابات 10 ثواني. سمي خمس ألعاب فيديو. عندي زوين. GTA San Andreas، GTA Vice City، FIFA 15، FIFA 16، FIFA 17. يديك اللوطة. اي ولا دايلو. كر شنو هي كر؟ امشي. قداش تو 4-2. نقطة المباراة. المباراة. هذايا فيه 3 إجابات. اوه 5 ثواني. ماضي ماضي. ماضي. سهلة. سمي الصلوات اللي تقرأ فيها الجهر. تفضل. المغرب والصبح والعشاء. تعرش. سير سير. يا كيف؟ ولا ربي يهديك يا والله ربي يهديك. نقول ربي. ربي يهديه هو. ربي يهدينا الكل اجمعين امين. عادي. قداش تو؟ 4-3. نتعلموا نحن كل نهار. لقيتك النقطة اللي أعطيتها؟ يا سؤالك ما فهمتوش انا. نقراو فيهم الجهر. العشاء، المغرب، وصلاة الصبح. تحب نشوف نسخة النوافل. انت تمشي نوافل. النسخة اللي يحكي عن النوافل. نقطة المباراة مازالت عندك زيزو. طبعا طبعا. 4-3. سمي 5 ذي إجابات 10 ثواني. سمي 5 أفلام توانسة. اوه يا ضربني. لحظة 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 لحظة، راهو ضربني راهو ضربني وانت تخزر له. والله توجع. تروح. تش تضرب ياسر. بديعة بديعة خلينا نبدأ. بديعة. صاحبك راجل الاول، صاحبك راجل الثاني، مشكي وعاود، عصفور السطح والدشر. 4-4. نمشي من 6. يا يخزر والله يطبعها لي في يدي دين. ايش ذا نمثل؟ 4-4 على 6. باي. سمي. هي قدم الثانية. ايش فيك راسك؟ بالسؤال. باهي 3 إجابات ساهل على الآخر 5 ثواني. خراب السؤال. بصريتها. خراب السؤال. سمي 3 مناظرات وطنية فرنسية. تفضل. مناظرة sixième وال neuvième وال bac. يروح الريمونتادا. الو الو. هذوما تحب في الصعيب. 5-4 مازال. اعطينا. نمشيو للصعيب. تحب؟ نمشيو للصعيب. الصعيب سيدي. 6-6-5. 5-4 ليه. باهي 5 إجابات. سمي 5 دول من الحلفاء في الحرب العالمية الثانية. تفضل. فرنسا، l'Angleterre، روسيا، بلجيكا واليونان. ما روسيا. تدخل مشارك معاهم غثتو. ما روسيا. الاتحاد السوفيتي. غثتو ياسر. تدخل في تاريخه. يا ولدي يا ولدي يا ما روسيا يا قريب كي يهز المريولي هكا. اخرج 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 exclu مانيش نقيدك. الحلفاء شنو هي بالله؟ شنو السؤال واحد يجيب عليه؟ شنو الحلفاء؟ يعني نلعبوا نحكيو على بلجيكا. ميزة معناها. ارجع ليه نعاودوه سؤال ماصل. لا لا، انا كلب ساقط انا. يا كوبا. لا لا، اعطيني نقطة. 6-4 كوفي. يا دي خلينا نعاودوا السؤال خير. شنو يقول فيها قبل سيدي محروس؟ هي علي تجاوب علينا عملنا باس. ما تعديتلكش. في بالي بك رجلة. لا لا، ساقط. يعني انا انا ساقط. يدي معاك نعرف هاني انا مرة جزيت معاك. هيك وانتهت المباراة. شكرا شكرا سيد الحكم، ميرسي، مبروك علي المباراة، ميرسي. اسمع، ما تخليش هذا تكون لك نكسة باش حسبنا تتعلم الله ونعم المباراة الوكيل. الجاية. merci pour votre bêtise. ولا بين شنو هي دول الحلفاء؟ حل جوجل واسأل، كلنا نتعلموا كيك. يا ما يعرفش الحكم بيدو ما يعرفش. هي ما قال لك كما بالكش صحاح تو اللي تعلم. قلتهم لك. l'Angleterre خاطرها مع فرنسا، l'Angleterre وفرنسا هما هما تحاميو. سرحت. إيه. لحظة، هما الكل متحالفين في ألمانيا ولا يكرهوا ألمانيا ويكرهوا إيطاليا، واضح عليه خاطر لا علينا في ذكر اساميهم الزوز. عاملين دوينه مع العباد الكل. موسوليني عمتها وقتها. صحيت، والاخر سهوي ستلر. فهمتني؟ الكلهم ضدهم، معناها فرنسا و l'Angleterre، اليونان زاد جات مع شكون الحاكم؟ هو قال لك الحلفاء. يا دي روسيا زاد مع فرنسا. لا، روسيا بلا شكون هوني استاذ تاريخ يرحم والديك. ايه، هو قال لك خمسة حلفاء. هي خمسة سميت. عاود لي، اليونان وين؟ والله بلجيكا وين؟ سمي هي غلطي. مع فرنسا بلجيكا. يا ولدي لم تكن. يا ولدي عشاوهم، فما ليلة لم تكن. فما ليلة جنود فرنسا بيتو لم غالب. تكن، غلط غلط، انا جاي يهديك ربي هذا. صحيح. لا تدنس التاريخ. لا لا لا، لا تدنس كنت التاريخ. متميز في التاريخ. لا، كنت كنت متميز في مادة التاريخ. متميز في الفوسكة نتاع التاريخ. لا لا، حقيقة لا. الفوسكة كل مربع هذيك تجبدها بشوي. تعجبني ولد العروسي، علي ولد العروسي. كنت تبيع فيهم فوسكيت قبل؟ لا. لا لا. كان يبيع في الفوسكيت قبل، كل ما تصغر كل ما يعلى سومها. اما صحيح فرنسا صحيح، l'Angleterre صحيح، اليونان وبلجيكا للاسف. صحاح. غلطين غلطين غلطين. ثبت هاو الجوجل خويا، جبد لي جوجل، ها باش نعطيك، تفضل. ليه قدام الناس؟ ايتون نوريهم l'écran. للعلن، هي نوري فيهم في l'écran. لا، قصدي نسال ChatGPT. اسال ChatGPT وعيط له بالتونسي، احكي معاه. شو نقول؟ عندي ال plus. مالي بالفلوس. خاطر نحنا في الامارات غاديكا اللي عندنا اقامه اعطاوهونا بلاش. عطاوه لكم ببلاش. طيب خلينا نحكي معاه. صاحبوش يا غالي، لاباس عليك؟ هذول ما يسمعوش. لا لا. معايا ChatGPT. اهلا وسهلا، انا موجود لمساعدتك في اي شيء تحتاجه. كيف نجم نعاونك اليوم؟ اليوم. بالله نحب نسألك على شنو السؤال؟ اليونان من دول الحلفاء. هل اليونان من دول الحلفاء في الحرب العالمية الثانية؟ اي نعم، اليونان كانت من دول الحلفاء في الحرب العالمية الثانية. انضمت للحلفاء في 1940 بعد ما تعرضت لغزو من ايطاليا، وبعدها واجهت الغزو الالماني. انت في الحرب العالمية الثانية ناخذ لك 1940 وفات. وفات حرب. انا وفات عام 45، عام 48. صحيح، بيسمع فينا cuisine interne. بيسمعني، هل بلجيكا من حلفاء الحرب العالمية الثانية؟ اي نعم. بص. اي نعم، بلجيكا كانت من دول الحلفاء في الحرب العالمية، كانت جزء من اكيد تحت الاتحاد السوفيتي. يسمع عليك حتى انا قلت كي قلت قول له كمل، عجبك حاشم منه. لا لا، الاتحاد السوفيتي مش روسيا. لا لا روسيا. هل دولة روسيا اسمها روسيا هي واحدة من حلفاء الحرب العالمية الثانية؟ روسيا؟ ايه باش يقول لك. تمام، إذا عندك أي سؤال تاني أو تحب تتعمق أكثر. يا ودي مقالك أي ليه؟ تمام. إيه لحظة لحظة، راهو يسمع في هذا الكل وبعبصنيه الراجل. نعاودوا ChatGPT تسمع فيا؟ حاضر، أنا معك، خذ راحتك تماما، وأنا موجود لأي استفسار أو أي شيء تحب تعاود تسأل عنه. هل روسيا المسمى روسيا موجودة من بين حلفاء الحرب العالمية الثانية؟ روسيا؟ اي نعم، في الحرب العالمية الثانية. يودي استاذ تاريخ من دول الحلفاء. ولعبت L'histoire géo moi. محور. لحظة لحظة، فار. اي نعم، في الحرب العالمية الثانية كانت روسيا، او بالمعنى الادق الاتحاد السوفيتي. اموري. الاتحاد السوفيتي. معناها اليونان. زيزو. لحظة لحظه. زيزو زيزو، انا بكريكا. الاتحاد السوفيتي فيه القارة الانتاركتيكية. لا ظلم، لا ظلم، هذا اسمه ظلم بعيني. معناها سامحني، معناها سامحني، تونس كانت اسمها افريقيه، معناها قبل نقولوا لا ما تحسبش خاطر ما اسمهاش تونس. امورك، روسيا كان اسمها الاتحاد السوفيتي، بلجيكا كانت اسمها فضيله. لا لا لا، ما باش تسميش فضيلة. تسميات مهمة في التاريخ. التاريخ لا يدنس. ChatGPT قال اي نعم. قال لك ليه؟ قال إيه بالمعنى. نعم. صلح لنا، قلنا بالمعنى الاحرى الاتحاد السوفيتي. هاي الاتحاد السوفيتي مجموعة دول. انا بكريكا قارة انتاركتيكا ايش عملتوا لي عليها؟ ليه ايش قلت له؟ قارة الانتاركتيكا ايش عملتوا؟ جديدة. ايش عملتوا لي عليها القارة الانتاركتيكية؟ عاقبت عليه. لا. عاش خوي. باش نسكتك. عاش خوي. كاو. أكيد أنا موجود لمساعدتك بأي وقت وبكل سرور. إذا تحب نكمل في أي موضوع أو عندك أي استفسار ثاني أنا جاهز. ChatGPT، متى تم تسمية دولة روسيا بروسيا؟ اسم روسيا تطور عبر التاريخ، وكان يطلق عليها في العصور القديمة مسميات مختلفة مثل روس أو روسيا الكييفية، ثم مع مرور الوقت تطور الاسم حتى أصبح يعرف بروسيا كما نعرفها اليوم. في أي عام تم تسمية روسيا؟ الاسم نفسه روسيا بدأ يظهر بشكل واضح في العصور الوسطى المتأخرة، وبالتحديد مع نشوء فما دولة لحظة. موسكو في القرن ال15، فما لكن التسمية بشكل رسمي ومحدد أصبحت شائعة في القرن ال16 وما بعدها. متى تم الإعلان على اسم دولة روسيا؟ إعلان اسم دولة روسيا بشكل رسمي يرتبط بشكل أساسي بتوحيد الأراضي الروسية تحت حكم دوقية موسكو، وفي القرن ال16 وبالتحديد في عهد إيفان الرهيب بدأ يستخدم اسم روسيا. يا دي روسيا من دول. في أي عام ينعس جعب عمتك؟ بشكل عام يمكن القول أن اسم روسيا بدأ يتبلور بشكل رسمي في القرن ال16 وبالتحديد في فترة حكم إيفان. العام العام، نيك أمك العام. تمام، بشكل دقيق يمكننا نقول أن التسمية بدأت تتبلور رسميا في فترة حكم إيفان الرابع حوالي منتصف القرن ال16. ايش طاح الاتحاد يعني تقريبا السوفيتي؟ مش مريفيز هذول. إيدي فكر خزكم هالنقطة. هكا فما ربي خاطر. فكر. يا اش بك شي. فكر. نجم نزيدك ثلاثة. يا بيمي ياسر هذا. إيه، بالفلوس وعطوه لكم ببلاش. مش مريفز هذول، مطيحها روسيا فما ربي فما صحيح، ربي صحيح. فما ربي. صحيح مثال، اما هو اسمه الاتحاد السوفيتي وقت. بلجيكا تشبيهها بلجيكا شنو ناقص؟ بلجيكا يونان. شبيهها اليونان. سميت شنو؟ عندك غلطة. l'Angleterre وفرنسا، اليونان، بلجيكا وروسيا. شبيه روسيا بعض. غلط اسمها، مش صحيح. مشكل عادي. صحيح. لن نتخالف. هي علاش خسرت المانيا الحرب؟ خاطر حب يصدم على روسيا. إيه. بارد عليهم، ماتوا متجمدين. المانيا وقتها صدمت على روسيا في فرد الوقت تحارب في شكون؟ في فرنسا والانجلترا. ما تفشتيه. غلط، انا نزيدك. فرد وقت، وكلم موسوليني عامتها استاذ حبيبنا أبو ليه؟ شرف. كلم فرد نوريك. اغلاط تاريخية بحت، امان خلف. لا يدنس التاريخ، فرد وقت. خل نصلح لك علاش خسرت. فرد وقت. اي نعرف اما خل نصلح لك علاش خسرت روسيا، ما يسالش معناها. هما خاطر وقتها يحاربوا صادمين على روسيا هكاكا، ما دار بهم حد، قالوا نصدموا على روسيا. ذاك كبرياء بوشلغوم. ويتعاركوا entre-temps مع فرنسا وشوية l'Angleterre، وهما هكاكا يعلم بهم كان الرب الاعلى كهو. يخرج لهم الشرارة من الوسط. موسوليني يكلم هذاك. يقول له عندي مشكلة نحب ابعث لي renfort، ابعث لي renfort. قالوا اجاني راهو اليونان ما خلونيش نركح اموري، قالوا انت باش نعمل انا؟ بعث له. بعث يا اخي ماتوا برشا في روسيا الجراء على الماكلة وقتها والبرد. ماكلة صحيح. ماكلة وبرد. والاخرين لموا رواحهم ومعاهم الجابون ومعاهم برشا. وهدوا. صحيح وهدوا، donc بدات تلعب. نزيدك زياد، نزيدك زياد. الاستنزاف الرئيسي والرسمي منين جاي؟ من الداخل وليس من الخارج. علاش؟ على خاطر وقتها يجندوا في الصبيان، وصلوا يجندوا في الصبيان وقتها. اي جهاد 16 سنة دب على قبيعته، اعطيه كرابيله وابط يهبط للميدان يروح. يا اخي صار استنزاف داخلي وبدات الشعلة والشراره تخرج من داخل، خاطر هما في حد ذاتهم عرفوا اللي كانوا خاسرين الحرب، وهنا ابتدأ الدمار الالماني النازي. لكن لدي سؤال. تفضل. لدي سؤال. ماما يروني هزيزيك نافو عليا. عندنا live من غير حتى شيء، juste live الزم يحشي فيق احلى مين زاد. الاتجاه المعاكس. الاتجاه المعاكس. في الاخر باش نقول نيكو بشيش. رجاء ودوا يا جماعه ودوا. لدي سؤال. تفضل. سؤال مهم، ماذا لو على الشرق الاوسط قرر. ألمانيا ربحت الحرب؟ ماذا لو؟ لتغيرت خريطة العالم. سوف أترك للبقية عنوان، وليت للعنوان كلام، فيسمى هذا في مجمله كلام. ما كنت نمشي لك الحلق. ندوات. الندوة الشعرية، حلقة أدبية في ابن رشيق، في دار حسين بوزيان. نجم نقفل ونبني على الحالة نتاعك بوشالغوم نتاعك. شنو نبدأ؟ مشى وقت حل الحلقة. live. مشى هكا. شنو؟ بدا هكا بوشالغوم بعثوه الحلقة. حلقة أدبية. ذكرت وقت بعثوه الحلقة باش يتجسس ودرا شنو يجيب يا أخي. اخبار. تأثر. يا اخي تاثر، عجبته، رد بالك. انا باش نولي كيما المرحوم الله يرحمه صغير اولاد احمد. نقدموا الله يرحمه، نعم. اش قال صغير اولاد احمد يحب في البلاد. ختام هذا كله؟ أحب البلاد. كما لا يحب البلاد احد. قبل ما تكمل تحكي على البريد سكر الباب. سكر الباب، سكر. وتصفيقا نحب الدنيا كل تتربق. يا ماما يروني نعطيهولك. هزيزيك نافو عليا. اوه فطومة اطلقوا. فطومة بنت الحومة. يا فطومة. ميرسي فاطمة 98. احلى ستة. ميرسي. ستة كعبات من عند فطومة، ميرسي. شكراً، فطومة. شكراً. تفضل خويا يعقوب، ايش قال؟ أحب الشاعر البلاد. والأديب. ها؟ أحب البلاد. اي. كما لا يحب البلاد هذا احد. صباحا مساء. لحظة لحظة. ويوم الأحد. استنى ينعم طلال. اشهار، سامحني، اشهار. خلنا نعطيوها كارها هي. عاود لي هاي. أعطينا الشرط الأخير. قديم. امشي. وطنية. امشي ادخل. وكما قال الشاعر صغير اولاد أولاد احمد أحمد. رحمه الله واسكنه فراديس الجنه. أحب البلاد. كما لا يحب البلاد احد. الله. صباحا مساء. ويوم الأحد. تحيا تونس، تحيا تونس، المجد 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 لتونس. تقف النشيد. شنو رجعوا يرفلوا؟ تقف. برافو. هاي كلها شد قسم وين؟ هاي يا لابو هاي. بالغد شد قسمك. صلي على النبي. يا احمد ولا باش نكلم بوك. سي حاتم. وين؟ بالله. بيه على الصباح بيه من وقتين فاسع انت. جيب الولي نتاعك وما تجيبليش اختك الكبيره تقول لي خذ بيه، جيب امك. ما جبتلكش امك سي حاتم، رد بالك شتخو. ما الايامات برجولاي ذكرهم كالايامات. ايه exclu قلت retard بالعاني نعملها انا باش نقول للدار نحلف راني ما نغيبش، نقول لهم والله retard، تجي تاخذ لي billet على جمعه كامله. لا لا لا. احسن حاجه في ال prof تعرف شنو هو؟ شنو؟ بالرسمي احسن حاجه. prof l'anglais؟ لا لا، في تعاملاتهم معنا انه وباص صارت لك. وباص ليه انت قراي الحقيقه ما تصورش، ما تصورش كان تصير احنا الجيل هذا. والله لا هو قراي اما من داخل عنده واحد قطعي راه. ايه كي نحي ال veste يتجبد. صحيح. ولكن يلعب بيبي فوت ويسمع شويه اصوات. قلت لك هذا صارت لنا الشباب الكل، انك تبدا غايب من نهار الاثنين لنهار السبت، ما تدخل تقرا، شنو هو تدخل تقرا؟ وانا وقتها المخ صغير فرحان بها مش يشد التوح. وضحكت. قال لي امشي. وصاحبك انت عن ما غلط. قعد ولا قعدتك الساعة ملوح من 5 ل 6 متاع العشية. قعدت فكال والله. الزنقة اللي هوني ولا خرجت؟ خرجت ولا؟ في الساحة. ما جبتلوش ولا تحوم. ايه الساحة. خاطر مكنتني الغصة. بالله اعطينا الطلعة ولا عجبت. شنو هي شيء يا شيء؟ قرار قرار عري. عري. يا شادي الالحان واسمعنا. يمشي بالله. والله كيكة ما ما غنيتوش جرجار. لا لا. انا عندي اغنية كانت تعزمني، قريت عندي. تعذبني. يخوف ماكش يدك المصر. قريت عنده سيفليس. يشدك المصر الصفر. راهو البيض. قصير يا زيزو يحل عينيه هكا والله. ولد الزهر. ها وعنده كالصباط المستطول. والله يخوف. والله يبدا يمشي بيجي هيا انت كم ها اعمل لك هكا والله ولا وبليد راهو يبدا يتمخر عليهم الكل طيحنا في خدرنا. والله قدر حد. انا كانت عندي اغنية تعجبني ياسر. اعطيه. أليف يا سلطاني والجيراني كواني أليف أليف يا عاود. باء بريت هاي ناظرة باء بريت بناظرة ساء ثلاثة في حضرة جيم جرعني سلطاني والجيراني كواني أليف أليف يا سلطاني. انا ليه ما تعجبنيش هذيك؟ شنو تعجبك؟ وفوق الشجرة أم الأحسن غنى. وقف وقف يا حمودي، كان السعيد اللي خرج كلمتي شنو هي؟ لا ما كنتش ندخل جملة. قربت انت. ما سيستمي ما يدخلنيش. انت معفى يحطوا لك في الموسيقى السيد. خايبة طلع. ليه حبيت بيه؟ قاعد. طلعة خير من طلعة بلفوز. سامحونا الولاد. يا ولا حويل يا ولا حويل، لطف على صعب تبقى خرجت هذيك. في بالك فما ما تخممش فيها كل يوم مشيت على روحك. والله يا غلط. هو كنت طلعت راجل صح. هذيك أمها صح. عادي لو الكل رجعني هكاك. راسي. هذيك بالرسمي في ال lycée ما خرجتش exclu. Lycée خرجت مرة وقتها قعدت في الاخر نشوش ولا شنو. ما خصك تشوش. هذه. Lycée تاع لا، حسين. لا، Lycée تاع حسين prof اسمه الجويني قاري فيه. تشوش في ال physique. صيف تخرج خرجتني. هي تلقاها جات خارجه الكري. خاطرك ايش بيه اول ما خرجت يخرج. خرجتني. بالرسمي. آه. غريبة ولا غريبة. ايه كنت لحظة معناتها منظم نحن. Carrière ك الكل خارج فيه مرتين exclu. اما فصاد تعرف السبب شنو هي مرة فصاد تروح نادال وفيدرير demi-finale Australian Open والله فصاد عليه تروح هذاك. فهمت عليه من اصحاب عاد معلوم بتاع ال classe. والله اش قابض 9 والله. مش قولي فما طفله ركحتها بالسيف عندي موضوع ماشي نسلك. والله كوكبة التنس العالمية. قابض طلع انت ما خلطتش عليهم الايامات هذوك وقت يبدا انا كلاسيك حاضر عليه. والتنس. ما يلعبوا في الصيف رولان كاروس. ليه؟ Australian Open هاي مش في الصيف. جان في 9 متاع الصباح الطرح. اي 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 تاخذ صحيح 8. صحيح صحيح صحيح. عادل الشطي وتبدا. عادل ضحى- الشطي. ضحى. والله. اعطينا بالله مقطع تتذكره كي يعجبك على عادل الشطي. اعطينا مرة. اللي هو معلق تونسي كبير ياسر. ليه مش تونس. تي مستونس. كويتي. كويتي اما مستونس. شنو مستوى؟ يحكي عربية قريبه للتونس. تحسه شوالي. هاي صحيت. اعطينا. إيه لازمك تحطه ما نجمش نقلد. لازم نحطه باش تنجم تقلده. وين نحطه؟ قلنا شينا يا ولا لا في ساعة قالك. والله في ساعة تروح تنس. والله. تعرف أنا مرة فصعت عليه. قول لي. قلت لا علينا اخوي ما نحبكش تدمر ليه اخوي الراجل فاصل على طول تنس. ها؟ شنو برجت والله. عائلية ترى. عائلات اي نفس حكينا على حاجات الحقيقة مش بتاع عائلات الحقيقة فهمني مرة لا في ساعة يعني كنت نفسها حقيقة بس ماتش الترجي تفصل. قربت الماتش الترجي هذيك ما فيهاش كلام. المنتخب. لا ريال مدريد. نهبط نقص خاطر. هاي يبدا قصون. قصان ترستيلي لازم هذيك هذيك عندك عندك تاع لابونمون. عندك سامحني récré 10 récré 10 هذيك تقحف فيها تعمل tour باهي. الوردي، فهمتني؟ تحية lycée الورديه، تعمل دوره باهيه دبرشك 7000 8000 وانت déjà. سبيدير قال لك نحكي لهم سيزو. يا وبي خليها بالسترة صح، فهمت؟ مرة انا طلع حبيت نلم cadeau لصاحبتي، شو عملت؟ impossible. والله صاحب عامت troisième على نفلي. مازلنا صغار. وهي قنبلة وقتها فك الوقت قنبلة. بازوكا. هم شعر الاصفر حاسيلو مش مهبله lycée انا كامل. مانيش مصدق كيف ولينا مع بعض. مهبله lycée كامل. لا، ما تقراش في ال lycée بتاعنا. عمري ما صحبت ديما outside ناج روسيا. لا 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 علينا، اما تاخذ ال carte باش تمشي الغادي، فهمتني؟ انت فهمتك على الاخر، باش نقول نتكلموا. لا لا، هكا عيد ميلادها وقتها. بالله سامحوني، حلونا الباب juste على الوطنيه، سخنت شويه. عيد ميلادها اخويا. اول عيد ميلاد. نعم يا اول عيد ميلاد، وما عندي كشهر ونص من اللي صحبتها، فهمتني؟ لازم دسفاس تقو. ولا زهر عليك. فين troisième شيء احلى programme عملناه عام troisième. احلى programme. اقوى شيشة مع خالك جلال. والله. هزنا في كاسي كانز يحشينا من والله تالي من عنده جرايه كان. في ميغرين. صحيت في ميغرين. نعم. قهوة شو اسمه شهاب الليلي. اللوفت. هاي صحيح، هذاك اقوى. ما لا غالي، ما عنديش فلوس باش نعمل خويا. شنو؟ قلت لهم عندي عيد ميلاد الوالدة أمي وهي مريضة في ال clinique، وكي نهار باش تخرج نهار عيد ميلادها برج ولا نجي نحكي لك الموضوع، مثلا نقول لك قد ايه انت تمد، تقول لي 5000، هذا العشاء غايث وردين باشا 5 دينارات، نرجع لك récré لا. نيك ليستا معناها. اي، وتصحح لي، مش ما تقوليش لزيتك ولا ضربوني على يدي، حاسيلو لميت ممكن ورقه. ورقة وستيلو بالتصحيح. تاع انت نتاع بناء جامع. صحيح، تك غايث 5000 نورش مصحح ما عادش يعقوبي قلت لي 10000 انت ها؟ ومصحح راك تك تك. ونمشي لك البنات هكا مضروبين فيا شوية كيف، فهمتني؟ ندوحه حين امي ولا طيب. ميتا شيخ. اللم 230 دينار. ينو انتين والديك. والله لميت 230 دينار. ليه متحين انت؟ متحين. متحين. لا ما صرفتهمش كل ما. وشنو هي هديت لها 230 دينار؟ شنو هديت لها؟ قال لك والله راوي عبيت قصة بالرسمي وانا معاه. اي والله. مش معناتها عندك حليف. دي مانيش بالرسمي. إيه. والله بالليست 20 واحد ومصحح قدام اسمه. إيه. حتى قدام ربي وقدام الحاكم سايب. إيه. مصحح معناها. مصححه. ايه مصححه. هما 230 خليتهم هي روحي دوامه تاع تعبي وش قاعد. إيه. راس المال هذا. إيه. على موت على حياء. على الفكرة اللي جبتها مش جهنمية. هو الشيطان رمو يعطيك زاد رمو اشتقى الشيطان. صحيح، و130 باش تاخذها. شريت بهم وقتها veste بتاع الترجي، تفكرها كيما هكا ب 60 دينار. veste الترجي مازالت جديد، فاهم؟ وقتها كنت مغروم هاي الطفلة. وهي مكشخ. حبيت نغرمها بالمكشخ. محليك. فهمتني؟ وقتها ب 60 تفكرها ولا وشوكولاته bien sûr. شوكولاتة ولا شوكولاتة؟ فما شوكولاتة. لا لا شوكولاتة، تلميذ انا من جاني، فهمتني؟ من جاني وكتاب قرآن. الله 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 الله. جبت ناخذ سجادة لامها. الله. ما بقاليش فلوس. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا. متحيل متقي، متحيل متقي. ما عنديش عمت troisième انفو تعب وقتها. في قلبك الإيمان. نترينا في بن عروس ونمشي تعب وقتها. نكور ونقرا étude ونمشي نرندف وناخذ ال carte نطلع. معناتها مرضت امك في ال clinique. مرضت امك في ال clinique ورديتها تخرج نهار عيد ميلادها وتدور تلمد في العباد تكذب عليهم وزيد تحشيورهم يصحوا ومن بعد تاخذ كتاب قران. Il faut balancer pour être neutre. Oui. Oui. هكا هذا كانت قصتي وبالرسمي. حكينا على ال réaction تاع الطفلة كيفاش تعاملت مع ال cadeau. الحقيقة ما عرفتش علاش زدنا جمعتين وقصتها معاك. بالحق انا نعرف عليه، نعرف عليه خاطر بعد جمعتين زيزو مشى للطفله هذيك قال لها بابا مريض في ال clinique وباش يخرج نخشي عندك 50 دينار. ما توليش برشا، الحقيقة كانت علاقة عابرة كما برشا علاقات هيك، ولكن تبقى الذكريات. تبقى الذكريات. مرة صفوان مشى حاج عند شكون، مش نذكر اسم الحاجة، نقص له بزيت، خرجوا brosse حسيب، هو خدر العشاء خارج مع طفل في اللي راحت قصتها معاه، اقسم بالله والله. معناتها يا الحجام. حجامة خايبة ياسر. معناتها يا الحجام راك صاحبي قادر تقطع ارزاق. والله قصتها معاه. en plus خارب ياسر خرج. خايب خايب، علاش هو خايب خرجت معناها، علاش باش نكذب معناها. انا صاحبي نذكر مرة في ال lycée نقرا. بقشيشة بقشيشة بق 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 بقشيشة. احلى سبوزيتو البونتا نتاع الميلان. دوبلوفسك. فما مرة في ال lycée، هذا صديقي طه مشارك فيها القصة. طه العمري. أنا ملي أنا صغير نميل للفتيات هكا تحت هكا عندهم خدود. دفدوف. دفدوف. تشبه له déjà. دفدوف يولي يضحك وحده. دحدوحة. دحدوحة. أنا ملي أنا صغير عندي هكا ميول للفتيات اللي خدود هكا حمر عينين خضر هكا، ما نعرفش سبحان الله كل واحد. كنا غلطنا ما عارف ليه، عادي مش غلطة، فرحان بيه. ليه فرحان بيه ما زلت. فواحدة من ال lycée عجبتني محلاها، حليت فيها يعني. ما شاء الله عليها. كانت تقول لنا اسم ال lycée اللي قريت فيه. lycée انا قريت في زوز ليسيات، عملت عامين في تلميذ الرحالة فخر الدين قلبي والله، حتى في collège هكاك، collège عام رومانة وعامين سيدي رزيق، اما في عامين سيدي رزيق قعدت نطلع على الرومان. خليت رومانياتك عليهم، نمشي نتفقدهم ونكور، قعدت نكور معاهم فهمت، نقرا مع الاخرين وما نكور مع ذم. بعد استعملت عامين في lycée رومانا، كملت عامين في lycée رومانا، بعثوني pré لابن منظور. باهي حلو برشا خويا العزيز. عامين في الرومانا، deuxième année info وقتها. فصاحبت طفلة كجميلة أنيقة مدحتها، عندها خدود حمر، وكبدينا في ال lycée تكتشفوا في حاجات، ناقفوا مع بعضنا. معناتها تعرف في ال lycée قبل كي زوز ولاو يقفوا مع بعضهم في récré، ذوكم صحاب العينين عليهم، وتبدا تتبع فيهم ال salle neuf من الفوق. يا اخي امل صحبة اسامة فهمت، اخي مازال كي قصتها هي صحيح. وتلك حتى صاحبتها بديتها بالريق كجميعة الاولى، صاحبتها وبدينا نتقابلوا، ساعات تستنيها نروحوا فهمت، ساعات شيحها شوية deuxième informatique، ساعات نقعدوا في ال récré، ساعات تعرضني بالزهر في récréo فهمت، ولا فاصع انا كاو خويا. مرة مرات في récré 10 ونعرف صاحبتها، جينا وطاها كنا خدينا كعبة براونيز نذكرها كيما توا tendance وقت البراونيز خرجت جديد، انا وطاها داخلين من ال récré نتاع 10 ال lycée، على دخلت الرافي صاحبتها تجري يا خيت يا خيت، داخل صاحبتها داخل. لا علاش تدوخوا برشا البنات في ال lycée صح؟ علاش اي طفله تدوخ في ال lycée؟ داخل لموضه عندك تحب وجيت تعمل هكا عليه. وجيت والله قصة واقعية هذه. وطه والله يا طه ننساها لك دنيا واحدة. علاش تدوخوا البنات في ال lycée؟ والله قسما بالله. وجيت نجري نقاها دايخه ويعملوا لها هكا ديما يرشوها في الماء وزهر ودايرين برشا بنات عليها، والولاد يطلوا هكا ويضحكوا ويمشيوا، ما هزها حد فهمت، وخايضه الدنيا وانا صاحبها وهي دفدوف، وهي خويا دفدوف. وانا قبل كنت قسما بالله خويا كل ورقة هكا تفكري هكا نجم نعطيك حتى لبستك عامته deuxième سنة. كنت ودي راني ضعيف فاكرك وديما مقرع، كان ديما مقرع. ليه عام deuxième، ليه التقريع وفيه في ال septième. في ال septième اول مرة طول شعرك عام اول مرة فهمت. ايه بدينا نطول. اما ليه وقتها ليه بروحي ومزقلم في اموري. يعني تفكر جيت نجري غزرت لها هكا والناس الكل تغزر لي والله يا زيزو ما ننساهاش. عيطت لها باسمها كي عرفت تنسى عملت كي ودراكي فيه تحمست وندخل يدي من تحت ظهرها من هنا ومن ركايبها عنستلها ركايبها. ندخل يدي هكا تحت ركبتي، ركيبه زوز، ومن ورا ظهر ونعمل هكا. هزها. قعدت غادي. دخت معاها. نخزر لتاها والله، ونعمل هكا، نعمل هكا يا زيد، ونخزر لتاها، يا طه يا طه، نعمل له يا طه وكا، وزيتها وجا معايا مسكين. تبد يده ولا؟ قسما بالله يا زيز، كان ما جاش طه نهارتها لا سقطت روما والله أنا اش لزك؟ لا سقط، اسكت، والله راهي طاحت فوقي وطحت انا معاها، دخنا الزوز. عاونتها بشوية تنفس اصطناعي انت. يا ودي. على هزان والله يا زيز وزيتها عروق يسأل طه. ارزن من 70 كيلو. يا ودي ما نعرفش، ما وقتها مانيش مطيح الميزان. يعني ضعيف ياسر وقتها يا ودي، والله كان ما جاش طه، قلت لك التوا طه يتذكر وجهي، طه يتذكروا راني احمر هكا مخنوق. ترالو بها. مخنوق، ونعمل يا طه، وحتى باش نعيط له يا طه يا طه. والله طه العمري هزها معايا وقتها وهزيناه direct للإدارة. وقتها كنت نذكر ديما عندنا ممرضة لداخل في الإدارة. اي. تلقاها قسم تاع طبيبة. ديما لابسه بلوزة بيضاء. إيه. ولا زيناه وقتها ملا ضحك اخوي. عندي سؤال. تفضل. معلش كان مش يحرجك ولا مش تفضل. يحرجك. تفضل تفضل تفضل. هل ايطاليا، اسبانيا وانجلترا. هل انت ما زلت en contact مع الفتاة هذي ولا ما عادش عندك اخبار؟ ليه جملة ما عادش عندي اخبار. ما عادش تميل لها هكا بالحب شوية؟ ليه، ذي علاقات عابرة هذوما علاقات. ياسر علاقات عابرة في ال lycée. ليه عبرنا ياسر. تقلق تعمل علاقة عابرة. صحيت. ساعات تقصها بلا حد سبب. هكاك. ولا تصبح ما عادش تحكي معاها وكا شو فما هكاك ما عادش. كاو خويا كاو، وانت يا يعقوب؟ تيدي الراجل خرج مرتين exclu في حياته. بلي تضربت في طفل صاحبت في ال lycée؟ لا. collège؟ لا، علاقات ما تسميش علاقات. خذيت من عندها ستيلو ازرق زايد خليها ورجعت تفسكي. اعطيتها gomme. كنت منظم انا الحقيقة. ما لك لك. قسم وين تقعد كنت في ال lycée؟ والله كي قريت في ال lycée في طه حسين كان فما بيار غادي. بيار. ديما كل heure creuse نمشي نلعب بيار، معليش مخافنا بنيات و بيار. حتى انا اوه تذكرت. بيار. صارت ديما لي بيار. حقبة تاريخية في حياتي مش normal، والله ماني مفدد. تفضل تفضل. ال deuxième année، الطفلة هذه اخر طفله صاحبتها وقت deuxième année، انا وقتها 2014. كيما كم صاحب هذه اللي داخل تو باش تهبلني. اخر وحده ديك. OK. deuxième année informatique 2014، انا باك 2016. تشرف. اخر طفله صاحبتها هذيك. ايه. علاش؟ علاش؟ طه اللي قلت لك، طه يطيح خيط متاع واحد في مقرين باعنا فيفا 2014 Ultimate Team en ligne ب 70 دينار. بليش؟ قسما بالله دقدق عليه. وبيع هذا معناه. والله يا زيز مانيش عارف منين طيحها. سبحان الله، البيجي ماتريكس في راسي. جاب لنا طه الخيط هذا، يعطيك code clé فيه K8 كيما ال crack. اي. تحطه في l'origine تجيك الفيفا تلعب سبحان en ligne. الله. اول مرة باش نلعب فيفا في حياتي en ligne، ما نعرفش نلعب contre عبيد وقتها، حسيت روحي انفتحت على العالم، نحس في روحي ذكي ياسر. اي، عبارة dark web. والله جاب لنا طه فيفا 2014. معناها نعديها 2014 2015 2016، ما نرجع نصحب كان 2017. 3 سنين عديتهم مع الفيفا. 3 سنين ونص. مع الفيفا. والله مع الفيفا. مع الفيفا. مع الفيفا، نكوروا العشية، نتفرجوا في طرح بعد تكويرة مغرب كلا اي. نروحوا نلعبوا فيفا. كان فيفا. غدويك نمشيو نقراو نص نهار ل 11، نرجعوا من ال lycée ابن منظور، طه يتعدى بحذاه، حلو الفيفا. فيفا. نقراو ما ساعتين كملوا الأربعة، نرجعوا الأربعة نحلوا فيفا ساعة من زمان، نمشيو نكور. إذا عدينا عامين رعب. وقتها l'unité centrale بتاعك تهلك. l'unité centrale نتاعي فاكر تلكت وهزيتها ساعة حيل. نهار شتاء وقتها. نهار صحاب. شتاء هبطنا لبرشلونة. هبطنا لبرشلونة صحيح. قسما هذا 2015 راه. قلت لك من 2014 15 16 حتى لل 17 ونص وقتها دخلت في علاقة. معناها سخون ما تعرفوا كان في الفيفا. يرولي هزيزيك. فطومة. يرولي يا ماما يرولي. احلى فاطمة 98، merci beaucoup. ولا خزرة خزرها لي. يهلل. قال يا جوبا سيبك كيفاش نجح. احلى فاطمة. التو انا عارفين كيف ياخذ الباك. ولا صوت. معزة برسمي. surprise ولا هو بيدو surprise. مش عارف كيف ياخذ الباك. انا déjà في بالي contrôle الحقيقة. تي نتفكر قلت لي contrôle. contrôle اكثر. contrôle بتسعة قوية. 9 ما نعرفش ربك سبحانه. فخ في صورته. 10 52 ولا 54. تعرف كي نجح في الباك شهبط في فيسبوك؟ كي أوه. تنجح انت شتهبط؟ عملت ادمي. لا هو كتب برشا حروف هكا وفهموا العباد تفكرها. ذكرها باتهم وعملت برشا جميل. وطلع قد يدبر فلوس في باكو. قول لي ترى. قد ايه مليون ويش؟ مليون وحاجه. مليون و200 طلعت بيهم الجربه. ليه؟ شريت بيهم هكا الواحد حطيت في l'unité centrale. اوه PC 400 دينار. وقتها ما عادش يحكي معانا في الحومه. شريت تعرف شريت. هبطنا شريناه مع بعضنا. اخضر لون. اخضر صحيح. 400 دينار وطلعت الجرب. طلعت الجرب. هيثم وبودا وحسين. تفكرت. نشري boîte d'alimentation ب 400 دينار bronze certifiée درا شنيا خاطر وقتها عندي carte graphique وما ماهيش قاعدة تعطي في performance جام لازمتها boîte d'alim كاس. ذم الفيفا. 400 يا دينار. bro ريتو يخلص فيه ال 400 دينار يدو الترعش جوجل يعمل هاك. des boîtes d'alimentation. هكا اربع ديخ شديت. والله bronze certifiée درا شنيا وكذا. الباكو déjà كنت مزين بيه. كنت مزين بيه باكو اخضر واكحل ذكرها لتو. فكرها يا حسن. ومن بعد طلعت الجربه وقتها اكتشفت الدنيا عرفت اللي فما حاجات خير من الفيفا. كيما سيت وشيت حاجات. عرفت اللي فما analogue اكبر من. فما وجوه اشب من سيدو دومبيا. صحيح. هكا spécial. دومبيا ايباربو درجكو. ليه انا عندي ثلاثة attaque نار. جيرفينيو دومبيا ايباربو. ليه؟ جيرفينيو دومبيا بنتيكي وياسين شيخاوي كارتا spéciale. اوه كارتا l'informe. يا ولدي 5 skills. لا تتفكروا لا يضيعها. 5 skills مش عادي ياسين الشيخاوي عنده كارتا وقتها نتذكرها مش normal. informe كارتا informe. وشنيا وقتها انا وقفت في الفيفا 15 بالله خلينا نحكي زعما نفهم انا حد انا لعبت راني في فيفا 15 هكا تو تقولوا تلعب لي تعرف يقول تربحني فيفا 15. شنيا ال bug اللي في الفيفا 15؟ triangle يلعب البعيد. ليه كي تلعب centre تنجم تعوج بهم كله. ما زلت تو. قعدت ليه فيفا 15 فما ال bug هكا ال centrage على جارث بيل. قنبلة مغروم بها برشا يا ولدي. يعني وصلت نذل في الرجال في بيتي. تعرف معناها نذل في من ال arrière gauche اعطيها l'ailier droit. نلعب لهم بالهند ونقول له انا هاني بالهند وماركو رويس وانت اختار الشهتري. تعرفوا الشهتري كنت الماركي بيه كاسح برشا في الفيفا شوي. تخرج على اليسار centre. ايه يا مرة لعبت انا وياه طرح فيفا على قمرنا على حاجة. ليه في دارنا في بيتي كسرت شباك بالله ربونيا جا في زوز. عندك كتصويره بالاخر وري. خرجني في الشورت وخلعه. ليه؟ وقتها ليلة مش ليلة قبل ال réveillon. عندك؟ ليه والله عندنا على الفيسبوك. عندنا على فازة حسير كنا تعرف يدي مش حتي هذول ما تعشيناش ليلتها باش نجمنا نشيلو كازوز باكوت باش كنتو نعملوا تصوير. والله ما نرجع نشوف. عندنا بالرسمي من غادي بدات البداية. تعرف جوبا يقعد عشية كاملة مرة ساعة دخلت بحذاه البيت وراني حاجات عمري ما ننساها. يحكي مع واحد يعجبكش يزيد. يحكي مع واحد من مصر وقت معلق قالي في درشنية وانا هاني باش نعلق على ماتش فيفا. وقتها خزرت له جوبا قلت اسمع جوبا مشي هربت بيه. هربت بيه لازم يخرج يخالط شوية بنات والله قال لي عندي صاحبي مصري هذا باش نكلمه تو قدامك قال وبداو يحكي له حزب بالمصري وبعد قال لي باش نعلق على ماتش فيفا تو هذا. قلت الطفل هذا ضرب صحيح استنى ما impossible باش نلقاه لازمني طالع وين ندخل. لا هاو تلقاه ليه impossible يا ولد. برشا باعثين بعض نحكيو برشا بالرسمي. جوبا دخلني البيت يوريني وقتها يودي عالم. وفي بالك فازة كنت نستبخ بيه هذه. نستبخ بيه والله حسها بسقز. شدينا 3 سنين اش نعمل؟ ما هو ليلة ال réveillon وقتها 31 ديسمبر. لا احنا 30 ديسمبر لازم نبات بحذاهم في دار هكاك بلا حد سبب. لا يعدي réveillon بحذاه. يعدي réveillon مهبول. شي مهبول غول برشا. شنو يعجبك 2000 وقد ايه 2016؟ نسيت اختي. لا هادي نحكيو برشا انا الخرايط. استنى ولا باش نلقاها. Impossible. chercher على كلمة كنت تدخل الوقت هذاك. ولا ضحكة الزلف. 15 نوفمبر 2016. وريهم انت واشرف. انا واشرف. كلب مبلول. قدام ال lycée باص صعيب. واحد بنغالي وكلب مبلول بالريتريكا. تعرف يعني تختفت. سوني اريكسون وقتها عندك. عندي Xperia وقتها. Xperia. Xperia داخل بالضبط. استنى هذول باش نلقاه. يودي عملنا اختار مش normal، والله عملنا اختار مش normal. اختار مش normal. شنو هي هو الاختار؟ يا شبيبة منى ريتو في بيت يحكي بكامل ريتو. شنو هي؟ لا، ما ريتش. هي قاسية وربع. تدخلش على الراجل. تيدي دي الملياردير تي خادمينها بدرابير. شبيك؟ بلي وريهم هذي. ليه ما يتحلوش؟ تحلت عملنا شيشة منى. تي ليه سيد. ليه وريهم. كم طفل يجيبوا هاو كيفاه كان live وحدنا في البيت. كم طفل يجب ان تنجب؟ تسعة طفل. يا حسرة اسمع فما تنجم تلقى تصور مش لا ولا بد. ايه ولا لابد معناها. وين هذا تحكي مع المصري. ترى عندك ان شاء فيديو. الله يخت ان شاء الله يخت بص. والله والستات المسلسلات المصرية. مدارك وين شو اخي الستات المصرية. كنا نستريميو بحد شيء هكاك. لا يا مسكينة خاصة. شنو باش يصور فيك؟ واحد اخر.